في هذا الزمن الفتن والدجل، حيث تم نسيان الله وأصبح إنكار وجوده مدعاة للفخر، أرى أن أعظم ما نحتاج إليه هو أن نعيد علاقتنا بالله، فهذا هو الطريق الوحيد لإنقاذ إيماننا ولغرس محبة الله في قلوبنا وفي قلوب أجيالنا القادمة. وبهذا الشعور بالمسؤولية أطلقت سلسلة جديدة عشب التعرف على الله، حوار جميل بين جد وحفيده. هذه السلسلة موجهة للأطفال والكبار على حد سواء، بأسلوب بسيط نابع من القلب مليء بالحب. جهدي هذا صغير، لكن أمنيتي أن تصل معرفة الله إلى أعماق القلوب. أسأل الله تعالى أن يتقبل هذا العمل ويجعله سببا للإيمان والعلم والهداية، آمين. أشكر من أعماق قلبي كل من دعمني في هذا المشوار، من أعجب واشترك وشارك، جزاكم الله خيرا. وإذا كانت تريد أن تتعرف على الله، اضغط على الرابط أدناه، وإن لامست هذه الكلمات قلبك فلا تنسى الإعجاب والمشاركة والاشتراك بالقناة.